هذا ابن البدوية يا ويل يوصل ليه. من ازعل يا ويلك مني، وين تروح وتشرد عني، وين تروح وتشرد عني. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. هذا ابن البدوية يا ويل يوصل ليه. هذا ابن البدوية يا ويل يوصل ليه. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي. الفيزيو ميديا للنشر والتوزيع الإسلامي. هاي الخيمة وهاي العيلة، واليوصل زينب يا ويله، يوقف قلبه وينهد حيله. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. ما حد ينغر ما حد شافه، يحلم راسه يظل بجدافه، يحلم راسه يظل بجدافه. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. ما جايب واحد وياي قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد وياي قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يوصل لي، يا ويل اللي يوصل لي. هذا ابن البدوية، المنتج المنفذ لهذا العمل شركة سيد حاكم الغالبي. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يلتق بيه، يا ويل اللي يلتق بيه. هذا الجرب علمتونا، بعد ايده يحارب بسنونه، لو بكم خير تلاقونا. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. ما جايب واحد بالسيف، راح اذبح بيكم وبكيفي، راح اذبح بيكم وبكيفي. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. ومنين ابديكم يا هواي، قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد وياي قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يندق بيه، يا ويل اللي يندق بيه. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية يا ويل اللي يوصل ليه. هذا ابن البدوية يا ويل اللي يوصل ليه. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يلتق بيه، يا ويل اللي يلتق بيه. ومنين بديكم بالصالة، بنت حيدر ودتها الهولة، راح اطبق ذولاك وذوله. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. ما عندي شكال بكل حالة، راح ابد بذول الخيالة، راح ابد بذول الخيالة. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. وجهه حمر لصبغ دنياي، قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد وياي قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يندق بيه، يا ويل اللي يندق بيه. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. هذا ابن البدوية يا ويل اللي يوصل ليه. هذا ابن البدوية يا ويل اللي يوصل ليه. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يلتق بيه، يا ويل اللي يلتق بيه. بالعسكر لا تغمر ماحة، خلينا ندرس هاي براحة، لا والله اقلب فيك الساحة. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. من ازعل يا ويلك مني، وين تروح وتشرد عني، وين تروح وتشرد عني. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. هم تلاقيكم ويبناي، قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد وياي قوة عليهم جبت الماي. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. انا ابو فاضل. هذا ابن البدوية يا ويل اللي يوصل ليه. هذا ابن البدوية يا ويل اللي يوصل ليه. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يلتق بيه، يا ويل اللي يلتق بيه. هذا الحال بحسين، يترس ماي ويروي سكينه، ويلف الجيش بجفينه. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. شد حيدر بجفوف حزامي، يا زلمه اللي يوقف قدامي، يا زلمه اللي يوقف قدامي. هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. خلي يتراجع والمن جاي، قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد. وياي قوة عليهم جبت. اي والله هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية، ابن البدوية، ابن البدوية. الهندسة الصوتية والتوزيع سلوان الناصري، الإشراف الفني حيدر الحسيناوي، الإشراف العام كرار خفاجي، أداء الردود الحسيني الملا سلوان الناصري، كلمات الشاعر الحسيني المبدع مظفر الجابري، ألحان سلوان الناصري. الغزي ميديا للنشر والتوزيع الإسلامي.